الدوري، واحنا عندنا كاس ومش عارفه ايه. وشوفوا بقى ده كاس من الذهب عليه مناظر سياحيه من ارض مصر. بتاع مين؟ اهدول الملك فؤاد الاول سنه 1933 بمناسبه المسابقه العالميه للدعايه السياحيه لمصر. بصوا الجمال. او الكاس ده ذهب ذهب، مش زي الكاس بتاع الدوري بتاعنا اللي مقطعين بعض عليه اهلي وزمالك. شوف ده كمان ذهب، معمول على شكل الحاجات بتاعت المصري القديم. ده كاس على شكل شعلة. بص مكتوب عليه ايه؟ فاروق الاول. ده برضو وعليه ده من فوق التاج الملكي، فوق اسم الملك فاروق الاول اهو. ده بمناسبة فوز مصر في السبق السياحي العالمي. يا رب افتتاح المتحف الكبير يبقى حاجة كده تبهر العالم زي ما طول عمرنا بنبهر العالم.